ولا كلمة، ولا كلمة، ما تفتح تمك معي. طب ما خليني اشرح يا حبيبي، دقيت لي مرة، صح ولا لا؟ صح. ما رديت، شو بكون عم بعمل؟ يا مقبورة على قلبي نايمة، يا ما بعرف شو عم باكل. رولا سلامة قلبك، ما قصدي هيك. ما تقلي ما قصدي هيك، دقيت لي مرة ما رديت، انه اذا رديت دقيت مرة او دقيت 1000 مرة رح رد؟ بدك انشغل يعني اكيد مشغول بالك. لك ايه انشغل بالي عليكي يعني؟ حاجتلي انشغل بالي عليكي؟ لك طب ما بيسوى ينشغل بالي عليكي؟ بتلفن على البيت؟ لك انت تلفنت على البيت لانه بالضبط مشغول بالي عليكي. كم مرة قلت لك ما تدق على البيت؟ شو في اذا دقيت على البيت؟ انت لانك ما بتوثق فيي، شفت لو بتوثق فيي ما تلفنت. لا ما تقولي هيك، ليه عم تقولي هيك؟ ليه عم تقولي هيك؟ لانه ما رديت، انت ما بعرف وين راح راسك، مدري ويني ومع مين كنت. طب ما خليني احكي. ما فيك تحكي ولا كلمة. واحد انشغل باله على وحدة بيحبها، دقيت لك مرة واثنين وثلاثة مرة دقيتي، بركي اشرب شيء، بركي كنت نايمة مثلا، ما اجى ببالك. لك طب بركي ما كنت نايمة، بركي كنت مثلا كنت مدري وين، مشان هيك انا عم بقول مدري وين. ليه عم تقوليني شغلات معمولة؟ عمول معروف، عمول معروف اذا بتريد. لا شو بدك؟ عصبي كثير انا هلا. طيب اذا بتريد عمول معروف نص ساعة بس خليني لروق، ما تحكي معي ولا كلمة. بأمركم اذا بتريد. هيك؟ شو في؟ بكل وقحنة؟ لك شو في؟ شو في؟ شو شايفني اجر كسة قدامك انا هون؟ ليه طيب ليه عم تقولي هيك هلا؟ احكي معي كلمة، سيرني ليقولوا العالم ليك مش طايق منظرها، قاعد وساكت مع بالكشة. لك طب ما انت قلتي لي بدي نص ساعة لروح. واذا انا قلت لك دغري بتصدق؟ الله اكبر عليك اليوم. ليك عباس اذا بتريد عمول معروف، هيدي الحياة انا بيني وبينك مش طايقتها. لك طب ليه؟ طب هي قلة احترام، سيرني احكيني شو عملت اليوم، شو شفتي، شو جبتي، شو وين رايحة؟ لك مش انت بعظمة لسانك قلتي لي بدي نص ساعة لروح؟ واذا انا قلت لك دغري بتصدق؟ ما فهمت؟ صاير عم تعصبني كثير على فكرة، عارف؟ طيب خلص عمول معروف بدي روق ولا كلمة، ما بدي اسمع صوتك ولا كلمة. لوين رحتي اليوم؟ شو اشتريتي؟ ما خصك، قلت لك بدي روق اسكت. لك حيرت السما تبعي.